الله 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 الله، ايه كل ال خضروات. انا سميتها خضروات. وليه سميتها خضروات؟ احنا ممكن نسميها اي حاجة تانية. انا لقيت لونها اخضر فقلت اخضر خضروات. اخضر؟ اولا احنا لسه ما اتفقناش على تسمية الالوان يا سيد، ما انت كنت غايب لما سمينا الالوان. غايب؟ يعني ايه غايب؟ غايب يعني ما كنتش موجود قدامنا، ما كنتش في مرمى بصرنا. بصرنا؟ انت يا ابني مصر تدوخنا؟ ادوخك؟ يعني ايه ادوخك؟ انت ما كنتش موجود لما سمينا الدوخة والصداع وغدر الصحاب. افتكرت غدر الصحاب ده يا سيدي اللي بيحصل لما اتنين صحاب قوي بيحبوا بعض قوي زينا يعني. بالظبط، وقتها بيقرر واحد فيهم يغدر بالتاني. بطني بطني، ايه ده؟ البتاع اللي انا اكلتها دي فيها ايه؟ فيها سم. سم؟ ايه ده؟ ما انت ما كنتش موجود لما سمينا السم. ده المفهوم اللي بنستخدمه لما نحب نخون الصداقة والعقد المعنوي اللي بيننا وبين صحابنا. غدر الصحاب. حاسس اني محتاج الم ناس ونلبس اسود في اسود ونزعل على سيد، فبقات القتيل وماشي في جنازته. هسميها جنازته. أعزائي المشاهدين السلام عليكم وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. خليني عزيزي أخدك ونروح لواحدة من أشهر القصص في سفر التكوين. القصة قصة برج بابل. بعد نهاية الطوفان العظيم بيبدأ نسل نوح عليه السلام في بناء برج عملاق. بيبنوا هذا البرج في سهل في أرض اسمها شنعار. على حسب القصة البناة دول كان هدفهم بعد الطوفان إنهم يتجمعوا في مكان واحد على الأرض، يتوحدوا ويخلوا العالم كله مملكة واحدة، ويبقى المبنى ده بيمجد حضورهم وبيخلد وحدتهم. برج راسه واصلة للسماء. مش كده يا عزيزي؟ على حسب القصة إن البرج ده كان بيعارض إرادة الرب، لأن الإرادة الإلهية أمرت إن البشر بعد الطوفان يتفرقوا في الأرض ويتكاثروا ويعمروها مختلفة، وبالتالي البرج ده كان رمز للكبرياء وتحدي الإرادة الإلهية. بناة البرج عاقبهم الرب عقاب فريد من نوعه. انتوا في مكان واحد متوحدين ومتجمعين، طب هخليكم ما تفهموش بعض. تخيل يا عزيزي لو انت في مدينتك بتتكلموا لغة واحدة، فجأة صحيت لقيت كل واحد جنبك بيتكلم لغة محدش فاهم حد، ولازم كلكم تشتغلوا سوا. ولان الناس حل عليهم هذا العقاب مش فاهمين بعض، ما عادوش قادرين يبنوا هذا البرج. ومن هنا اتسمت هذه القصة بقصة برج بابل زي ما بيذكر في سفر التكوين. لذلك دعي اسمها بابل لأن الرب هناك بلبل لسان كل الأرض. بناة البرج بعد فشلهم اتفرقوا في الأرض، وبتفرقهم ده تحققت إرادة الرب وتكونت الأجناس والأمم المختلفة حول العالم. يا عزيزي أنا مش جاي أكلمك على القصة وتفسيراتها الدينية، إنما أنا جاي أكلمك عن دلالاتها كعادتي. أنا عزيزي كلب دلالات واستنباطات واسقاطات واستقراءات، أي حاجة في نظرية المعرفة أنا داخل فيها بوشي. حسب الموسوعة البريطانية بريتانيكا القصة بتخلينا نفكر إزاي نشأت اللغات المختلفة حول الأرض. عارف يا عزيزي هناك كام لغة حول العالم؟ عارف كام؟ 7000 لغة. اللغة من كتر ما هو نشاط بديهي احنا ما نفكرش ازاي اللغة جت وليه في كم هذه اللغات. ما عمرناش فكرت ليه البشر ما يتكلموش لغة واحدة؟ ليه بعد ما تقدمنا وعملنا التكنولوجيا ليه مش كلنا دلوقتي بنتكلم لغة واحدة في عصر الانترنت والسوشيال ميديا والتواصل؟ طب عمرك فكرت اللغة بتاعتك انت جت منين؟ هل انت فاهم علاقة كل لفظ بتقوله بالواقع الحقيقي اللي حواليك؟ يعني مثلا الشيء اللي بتقابله في الجنينة بتلاقيه جذر طالع منه اغصان وورق، احيانا يبقى فيه مثلا تفاحة او سمرة. جنرالي الشيء ده احنا اتعلمنا في المدارس ان اسمه شجرة، ليه ما نقولش عليه مركب او فيل؟ وهنا السؤال، هل هناك علاقة حصرية تجمع بين اسم الشجرة ومعنى الشجرة وشكلها؟ ليه اكسكلوسيف الشيء ده ما ينفعش يتسمى الا شجرة؟ واحمد انا عارف الحركات دي، انت بتعمل عملية اسمها فزلكة، احنا طلعنا لقيناها شجرة. عايز ايه انت؟ عايز تسميها حاجة تانية؟ سميها حاجة تانية يا اخي. يا عزيزي دي ليست فزلكة، هي طبعا فزلكة بس مش فزلكة فارغة. ده جزء من اسئلة اكبر شغلت العلماء لعقود. ما هي اصل اللغة؟ ما هي حقيقة كلمة شجرة؟ ايه الاسم ده وايه علاقته بمسماه او بتعبير علماء اللسانيات في عصرنا الحديث؟ هل هناك علاقة شبه بين الاسم والمسمى، بين الدال والمدلول؟ الدال في الحالة دي هو كلمة شجرة والمدلول هو الشجرة نفسها. في كتابه في صحبة العربية بيقول الدكتور احمد بيضون ان السؤال على اصل اللغة سؤال قديم جدا، والجدل بتاعه ممكن
ممكن لو رجعنا بالزمن نلاقيه عند حد زي افلاطون اللي قدم في محاورة كراتولوس نظريتين عن اصل اللغة. النظرية الاولى بتقول ان الكلمات ما هي الا صورة صوتية للموجودات. يعني يا ابو حماد بمعنى ان هناك شبه بين الكلمة ومدلولها. يعني مثلا يا عزيزي التسمية بتاعت الديب او اللي هو الولف اكيد ليها علاقة بصوت الديب او عواءه. فمثلا في الانجليزية اسمه وولف عشان هو بيعمل مثلا، مش شرط تبقى صوته، ممكن تبقى حاجة جاية من شكله او طريقة حركته. افلاطون نفسه كان من اصحاب الرأي ده، كان بيشوف ان الشبه بيبقى بين الكلمة وماهية الشيء او حقيقته. دي نظرية. النظرية الثانية بتقول لك مفيش الكلام ده خالص، علاقة الاسم بالمسمى هي نتيجة اتفاق او تواطؤ ما بين الجماعة اللغويين. يعني احنا اتفقنا ان الحيوان اللي بينام بنص عين وصوته مرعب ده هنسميه ذئب، ممكن لو غيرنا اتفاقنا نسميه بقلظ عادي. مش مهم اي علاقة بين الحيوان والاسم، المهم اننا اتفقنا كلنا على الكلمة دي. لو فكرت يا عزيزي هتلاقي ان كل لغة مضطرة انها تواجه اسئلة زي دي، اسئلة حوالين اصلها، علاقة الاسماء بالمسميات. بس اكيد صعب في هذه الحلقة ان احنا نتبع اسئلة كل اللغات، فخلينا في لغتنا العربية الجميلة، لغة انا بتميز فيها وفي نطقها وفي نحوها. بصراحة يا ابو حماد انا مش هلاقي حد احسن منك يتكلم في هذا الموضوع. ارجوك يا ابو حماد اتحفنا بلغة العربية الفصحى. عزيزي انا لو كنت الاخير زمانه لاتم بما لا يستطيع به اللي هم الناس اللي جم في الاول. رائع ابو حميد، خش يلا بالحلقه، خد بالك يا فرزدق انت حاجه جاي، ابعد من وشه السعاده يا جرير. في لغتنا العربيه لم يكن هناك نظريتين زي افلاطون كده، انما هناك فكرتين، التوقيف والاصطلاح. كل فكره بتطرح نظريه معينه لتشكيل اللغه. اولا التوقيف معناه في العموم انه حاجه الشارع نص عليها. الشارع ده مش اللي هو الشارع اللي بنلعب فيه كوره، لا، الشارع هنا المشرع، والشارع في لغه العلوم الاسلاميه هو الله سبحانه وتعالى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. وبما اننا هنا بنتكلم عن اللغه فده معناه ان على حسب كلام اصحاب الراي ده اللغه باكج واحده، وحي من الله الذي علم ادم الاسماء كلها. دي فكره. الفكره الثانيه هي الاصطلاح. هذه الفكره بتقول ان اللغه هي ما اصطلح عليه الناس واتفقوا، زي ما قلت لك كده، لان حيوان صوته كده اتفقنا ان هنسميه ذئب. كل الكلمات اللي موجودة هي تراكيب اتفق عليها البشر وربطوها بالحاجات عشان ينظموا حياتهم وتعاملاتهم اليومية. في النظريتين بتوع أفلاطون والفكرتين اللي حكيت لك عنهم اللي انتشروا وسط العرب بنلاقي هناك تكرار لفكرة التواطؤ والاصطلاح. إننا عند أفلاطون وعندنا هنا في اللغة العربية قررنا إن احنا هنسمي حاجات باسم لمجرد إننا اتفقنا على ده. يعني تخيل لو اجتماع البشر من قديم الزمان عملوا سويتش وقاموا عاكسين الكلمات دي، فبقت الفرخ اسمها حصان والحصان بقى اسمه دجاجة. على حسب النظرية دي ده كان شيء وارد جدا، ما بالاتفاق لو الناس غيرت اتفاقاتها المفروض نغير اللغة. ولكن يا عزيزي نظرية الاصطلاح اتوجه لها اتهامات كثيرة. خلينا اعرض لك مثلا وجهة نظر مهمة، ودي مش من عالم لغة، دي من اديب ذكي وهو ابراهيم عبد القادر المازني. في كتابه حصاد الهشيم المازني بيتريق على فكرة الاصطلاح، بيقول ان القول بان الناس اصطلحوا على الفاظ معينة ينقض نفسه، وحسبك ان تسأل كيف استطاعوا ان يقفوا على هذه الالفاظ والتراكيب وبأي لغة تفاهموا قبل ان تكون لهم لغة. أليس من الواضح ان اتفاقهم يستوجب ان يكون لهم لغة يتفاهمون بها؟ يعني انت يا عم الناس اللي بتقول لي ان اللغه والكلمات جايه بالاتفاق، طب اتفقتوا بانهي لغه عشان تتفقوا؟ واحمد الراجل ده مكبر الموضوع، قعد يجيب معدي كده، قام الناس قايله ديب، فقاموا الناس قايلين فقام واحد شافه وهو بيقول ديب قام قايل ديب برضه، بس اتفاق. كل الناس اللي قاعدين هزوا راسهم وقاموا قالوا ديب فبقى ديب. الحقيقه يا عزيزي المازني ما بيرفضش فكره الاصطلاح دي كليا، انما اللي بيرفضه ان اللغه احنا حسمنا مفرداتها كلها بشكل متعمد مره واحده، لان ده كلام مش منطقي. لو هنحسم اسماء كل شيء محتاجين اصلا لغه قبلها عشان نقدر نتفاهم ونتفاوض ونفاضل اصلا من الالفاظ. لو خدنا يا عزيزي بالانتقادات دي وحطينا الاصطلاح كده على جنب هنلاقي نظريات كتير عند العرب بتقول ان في علاقه ومنطق بين الدال والمدلول، الكلمه والشيء اللي بتوصفه، وده اللي كتير من علماء العربيه حاولوا يثبتوه باكتر من طريقه. خليني يا عزيزي اخدك في رحله كده من النظريات والمحاولات اللي بتحاول تقدم هذا المنطق وهذه الصله. طبعا يا عزيزي ممكن تقول لا ايه ده اي كلام، وممكن تقول الله ده حلو قوي، بس الاكيد ان هذه الفرضيات والنظريات نظريات مثيره للاهتمام. مثلا ابن فارس في القرن الرابع هجريا كان بيقدم الجذر اللغوي للكلمه لو كان من 3 حروف من غير تكوين مصدر او فعل منه، انما مجرد 3 حروف جنب بعض، ويقوم حاططها قدامك كده، فتلاقي من الماده اللغويه البسيطه دي في معنى عام يجمع كل المشتقات. واحنا ما كلمناش نظر، ادينا امثله. تعال يا عزيزي بص على الجذر ده، لام عين ب، هتكون مشتقاته زي لعب ولاعب وملعب ولعبه، دول كلهم بيجمعهم معاني مترابطه جدا، بيجمعهم معنى واحد. ده كان ابن فارس. بيجي من بعد ابن فارس في نفس القرن ابن جني، الراجل ده بيقدم في كتابه الخصائص واحده من
من اول الالتفاتات الذكيه اللي بتحاول ترسم علاقه بين اللفظ ومعناه في اللغه العربيه. بيقول لك ببساطه ان الجذر الثلاثي في اللغه العربيه كل تقاليبه واشتقاقاته بيجمعهم معنى عام. وقدم لنا مثال بكلمه الكلام اللي جذرها الثلاثي كاف ولام وميم. لو قلبنا الحروف دي مع بعض هتدينا 6 اشتقاقات: كلم، كمل، لكم، ملك، مك ولمك. ابن جني بيقول لك جايز تحس الكلمات دي ملهاش علاقه ببعض، لكن لو ركزت هتلاقي بيجمعهم كلهم معنى عام وهو القوه والشده. تعال ناخد كل كلمه على حده كده ونشوف. كلمه هو الجرح، ودي قوه الكلام، احيانا بيجرح الكلام، وزي ما بيقول الشاعر جرح اللسان كجرح اليد. لكمه دي مفهومه حد اداله بنيه، وملكه دي مرادف للقوه، وكمل من الكمال، والكمال قوه برضه. ناقصنا بقى مكل، ودي بيجي منها تعبير زي بئر مكول، يعني بئر قل ماؤها. خد بالك يا عزيزي البئر مؤنث عشان اتخدعت فيها دي، كنت فاكر هذا بئر. ابن جني جه عند لما الكلبايه قال لك دي مش موجوده اصلا، ولكن محقق الكتاب بتاعه الدكتور محمد علي النجار بيضيف ان التلمك هو تحرك اللحيين بالكلام او الطعام، واللحيين دول الفكين، فبرضه نقدر نقول يعني انها داخله في معنى القوه. فكده على حسب كلام ابن جني معاني الكلمات في العربيه ليست معاني اعتباطيه، ده هناك جذر مشترك بيلف ويدور لمعاني قريبه. وحتى لو منطق ابن جني مش بيتطبق بتعبيره على كل الجذور الثلاثيه، فهو امر يكثر في العربيه لدرجه تخلي نظريه ابن جني نظريه متماسكه جدا. علماء تانيين ابتدوا يعملوا عمليه زوم ان جوه الفاظ اللغه. اكتر من كده يا ابو حميد، ده احنا خلاص في جذر الكلمه. لا يا عزيزي، العلماء دول قالوا احنا هنروح ندور على معنى ومنطق مستخبي في الوحده اللي بتصنع الكلمات نفسها، الحروف. خلينا يا عزيزي اقدم لك الشيخ عبد الله العلايلي. ده عالم لبناني اتعلم في الازهر في ثلاثينات القرن العشرين. الراجل ده طرح في كتابه مقدمه لدرس لغه العرب، وعمل ثوره كبيره في عالمنا المعاصر حوالين علاقه اللفظ بمعناه في اللغه العربيه. بيقول العلايلي علاقه الشيء باسمه علاقه منطقيه جدا، وان اجتماع شين وجيم ور وت مربوطه شجره بالحروف دي تحديدا هو اللي بيكون معنى شجره. بل وخد عندك ما كانش ينفع للشجره الا انها تكون بهذا الاسم. واحمد ده ادعاء خطير جاي من واحد فينيقي. انت عايزها تعمل لنا مشاكل في البرنامج ده واسكت. النقله الكبرى اللي عملها الشيخ العلايلي انه حط لكل حرف من حروف اللغه العربيه معنى عام مجرد. صحيح ان بعض معاني الحروف العربيه كانت معروفه بالفعل، ولكنها كانت قليله وغير مكتمله. خليني اديك مثال. اي حد درس مقدمه الامام الجزري في التجويد هيقرا وللتفشي الشين، بمعنى ان حرف زي حرف الشين ده عاده بيفيد التفشي والانتشار. فكر كده معايا يا عزيزي في كلمات فيها حرف شين: شمس، اشاعه، شارع. لاحظ معايا كده ان المعنى العام اللي بيجمع هذه الكلمات المتنوعه هو فكره الزيوع والانتشار والعموميه. كلمه شيوع نفسها تبدا بحرف الشين. على نفس الطريقه دي العلايلي حط معنى او عده معاني للحرف، والحروف دي لما تتجمع مع بعضها تعمل لي معاني الكلمه الجديده. تعال ناخد كلمه شجره مثلا. التاء المربوطه خليها لي على جنب، دي علامه لغويه للتانيث. نخش على شين جيم ر. هتلاقي عزيزي معنى الحروف كالتالي: الشين تدل على التفشي بغير نظام، هنا نفكر في الفروع والاغصان. الجيم بتدل على العظم، وهنا ده رمز لجذع الشجره. الراء تدل على الملكه، ودي معناها تمكن الشيء في النفس، زي ما نقول الملكه الابداعيه عند فلان لان الموهبه تمكنت من نفسه. والراء هنا او الملكه ممكن نحيلها في كلمه شجره لتمكن الجذور في الارض. بكده على حسب كلام الراجل ده كل حرف له معنى وبيخلق صوره في ذهنك. شين اغصان بتتفشى، جيم عظمه جذع ثابت، راء تمكن الجذور من الارض. حدوته بتتحكي عشان نحصل على صوره الشجره كامله. عجبك عزيزي الموضوع؟ ايه رايك نعمل زوم ان اكتر؟ زي ما ركزنا على معاني الحروف نركز على الاصوات اللي بتصدرها، ونحاول نحكي حدوته الشجره نفسها بالاصوات. في كتابه كلام من مفردات اللغه الى مركبات الثقافه بيقول الدكتور احمد بيضون ان الصوره الحركيه الحسيه للحرف والاحساس باصدار صوته، او زي ما بيسميها علماء التجويد مخرج الحرف وصفاته، ده كمان بيساهم ايضا في تشكيل معناه. خلينا يا عزيزي نرجع للفظ شجر، ولكن المره دي بشكل مختلف شويه. خلينا نمشي على صوت الحرف وصفاته. لو ركزت هتلاقيه بيرادف نفس المعاني اللي حطها العلايلي. شين، الشين من الحروف المهموسه في اللغه، والهمس هو جريان النفس لما بتنطق الحرف. قول كده يا عزيزي معايا، بص على نفسك وانت بتقول في هوا خارج بكثره، كأن هو ده معنى التفشي. فاهم الفكره؟ فانت بتبص على نفسك انت بتعمل ايه وبتحاول تستنبط معنى. تعال نروح للجيم بعدها. الجيم هو حرف من حروف الشده، وهو انحباس جلي الصوت عند نطق الحرف. لو حاولت تقول ج ج ج مش هتكمل معاك زي الشين. والشده والقوه دي هي نفس العظمه اللي بيتكلم عليها الشيخ العلايلي. اخيرا بقى حرف الر، ودي من صفاتها التكرار، اللي هو ارتعاد راس اللسان لما بتنطق الحرف مره بعد مره. وده تقدر تقول بشكل او باخر انه ملمس مع معنى الملكه عند العلايلي. وهي الملكه ايه؟ وتمكنها من الانسان، الا محاولات بتتكرر مره ورا بعض زي الره كده.
بشكل او باخر الشجره اللي في الجنينه هو كان شايف ان احنا لازم نعبر عنها بالحروف دي بسبب معاني الحروف واصوات الحروف مع بعض. دكتور بيضون كمان بيضيف ان اجتماع الحروف مع بعضها مش بس بيديها معنى زي ما شفنا، بل احيانا بيدينا صوره جسمانيه لحركه واتجاه الفعل. ومثاله الابسط على الفكره دي هو فعل بلع. ابلع عليك يا عزيزي وخليها في فصاصها. الباء مخرجها من الشفتين وتحديدا من انفتاح الشفتين باء، واللام مخرجه من اللسان والعين مخرجه من اقصى الحلق فيتشكل لنا من مجموعه الثلاث حروف دول ستوري يا عزيزي، قصه مسار الاكل وقت البلع. بناخد بالشفه وبعدين بنمضغ وبعد كده بنعمل الشفه عزيزي. في الرحله دي يا عزيزي احنا بنشوف محاولات ونظريات بتظهر اللغه ده شجره فعلا استقرت واستوت وجذورها اترسخت في الارض واغصانها تشابكت لحد ما بقت غابه كثيفه، ولكنها ليست عشوائيه. كل عنصر فيها بيتشبك ويتعشق بابداع مع التاني، من اول صوت الحرف ومخرجه لمعناه المفرد وصولا لاجتماعه مع غيره عشان يخدم في النهايه على المعاني وتكوينها. وده يا عزيزي بقدر ما هو ساحر وبيقدم تصورات لمنطق يحكم الدال والمدلول، ولكنه يا عزيزي بيفرض علينا سؤال مهم جدا. ابو حميد كل المرفوض مفروض ايه؟ كل المعروض مرفوض، كل المرفوض موجود. كمل يا ابو حميد. السؤال اللي طرحناه من بدايه الحلقه، كيف بدات اللغه؟ يعني الغابه الكثيفه اللي انا حكيت لك عنها دي ايه اول بذره كونتها؟ الشيخ العلايلي بيتصور ان منشا العربيه وكل لغه عموما هو لما كان الانسان القديم بيسمع اصوات الطبيعه والكائنات اللي موجوده فيها ويحاول يحاكي هذه الاصوات، مش عشان يتسلى وانما عشان يؤدي وظائف مهمه زي التنبيه والتحذير. مثلا يسمع الذئب فيقوم محاكي العواء بتاعه، بيحاول هنا يحذر جماعته، يا جماعه الذئب قرب، فيقول عو. ده خلى محاكاته غالبا عباره عن مقاطع صوتيه صغيره، مقاطع من حرف او حرفين، وبعدين زي ما تقول كده يضيف الانسان لازمه التكرار واو الف. ده بيبقى نفس الصوت اللي بنسمعه بشكل متكرر لما الطفل بيعيط فالانسان بيستخدمه ويوصل لمرحله اعلى من محاكاه صوت الذئب فيقول عو وبالزمن الطويل بقى بتتعقد هذه الاصوات وبتتعقد معاها افكار الانسان والمعاني اللي بتدور في راسه. منطق العلايلي بنلاقيه له شبه في مقدمه كتاب سر الليال في القلب والابدال للكاتب اللبناني احمد فارس الشدياق. الراجل ده كان بيقول ان اللغه العربيه بدات بحكايه الاصوات والصفات في افعال زي دقه، هزه، دبه وغيرها. عشان كده هيخلي الفعل الثنائي المضاعف ده هو الاصل اللي تفرعت منه شجره اللغه العربيه. فاكر عزيز المزني اللي حكيت لك رايه في الاصطلاح؟ زي ما قلت لك المزني لم يكن عالم لغه، بس هو قدر بموهبته وببعد نظره كأديب يتصور مراحل مرت بيها اللغه لحد ما وصلت لنا. اكشلي يا عزيزي للمفارقه تصوره مش هيبقى بعيد عن العلايلي. ممكن نلخص كلام المزني في 3 مراحل. اول مرحله الانسان بيحاول يطور انصاف الكلمات والاصوات المفرده اللي بينطقها عشان يقدر يعبر بيها وسط جماعته البشريه الصغيره. دي كانت اول مرحله. المرحله اللي بعد كده الانسان بالالفاظ البسيطه دي هيبدا شويه يعبر. في الاول هيعبر عن المحسوسات زي الحاجات الماديه اللي حواليه، بعد كده يبدا يروح لحاجات معنويه اكتر زي مثلا تعبيره عن مشاعره. المرحله الثالثه بقى الانسان بيلتفت لشويه الالفاظ اللي معاه دول ويبدا يطبقهم على ظواهر الحياه الاكبر، يبتدي يحط بقى كده زي السوس اسماء وافعال من عالمه الشخصي عشان يديها صفاته كفرد. ممكن يخلي منها مذكر ومؤنث زي الشمس والقمر، ويخلي مثلا الربيع بيضحك وهكذا. انا عارف عزيزي ان انت بتلخبط، فخلينا نلم كل اللي قلناه ده بابسط طريقه ممكنه. فاكر اغنيه الطفوله الجميله ذهب الليل طلع الفجر والعصفور صوصو شاف القطه قال لها بسبس قالت له نو. الاغنيه دي لو عكسنا ترتيب مفرداتها هنلاقيها بتصور لنا تطور اللغه زي اللي قالوا المزني والعلايلي والشدياق. يعني مثلا صوصو وبسبس ونونو هي حكايه الصوت عند الشدياق، وهي برضو نفسها المقاطع الثنائيه الصوتيه عند العلايلي وانصاف الكلمات عند المزني، وكلها عند الثلاثه هي الطور الاول في نشوء اللغه. اما ذهب الليل بقى وطلع الفجر بتخلينا نسال الليل بيذهب فين والفجر بيطلع منين؟ طبعا يا عزيزي احنا عارفين كويس ان ده لا بيذهب ولا بيطلع، انما ده المجاز اللي استعاره الانسان من حياته عشان يقدر يفسر ظواهر الكون من حواليه. الانسان هو اللي بيذهب، الانسان هو اللي بيطلع. دكتور بيضون بيوصف فكره المجاز دي بمصطلح يا عزيزي اسمه وهم المشابهه، وفيه الخيال بيتدخل عشان يعمل علاقه بين اللفظ والصوره. مثلا كلمه عين، كلمه اللي ممكن تقولها على حاسه الابصار، ممكن برضو تقولها على بئر مياه جوفيه. دي علاقه يا عزيزي مش هيفسرها الا المجاز. عين الماء هنا اتشبهت بالعين البشريه لنقائها وصفائها زي ما بيقول ابن فارس في المعجم بتاعه. وحتى العين كحرف مكتوب شبه رسمه العين. الخطاطين بيسموا الجزء الاعلى منها حاجب العين. بعض المعاجم لو بصيت هتلاقي فيها 50 معنى مختلف للعين وكلها قائمه
مش على اصوات، لا، على المجاز، على المشابهه بين المعنى الاول والمعاني المتولده منه. فلو خدنا مثلا بالمجاز هنلاقي ان سهل اننا نتصور تلاشي الليل قدام عينيك يبقى ذهبا، وانبثاق الفجر من عز الضلمه طلعه. المحاولات يا عزيزي اللي اتكلمنا عنها دي بتخلينا نقدر نفسر تطور اللغه وكم المعاني اللي ما كناش حاسين انها موجوده جواها، وتخلينا نتاكد ان كل حرف وكل كلمه جواها تطور وتاريخ طويل من التفسيرات دي. تعالى مثلا نتخيل انسان كهف بدائي، انسان بيضحك في كهفه وهو شايف نهر جاري ومتاكد ان هذا النهر بالصلاه على النبي هيروي عطش. ونشوف بعده بالاف السنين البحتري بيقول: اتاك الربيع الطلق يختال ضاحكا من الحسن حتى كاد ان يتكلم. واضح كده ان الانسان ضحك الاول وبعدين جه شاعر اسقط هذه الضحكه على العالم بتاعه، فشبه انتعاش الطبيعه بالربيع وظهور الثمار كانها بتضحك زي ما الانسان بيضحك فتظهر سنانه. انت دلوقتي يا عزيزي متعلم كويس وعارف الموضوع مش كده بس، عارف ان اللغه هتطور حاجه زي الضحك مع الوقت ومع مرور السنين لمعاني اعقد. لو فتحنا لسان العرب على مد الضحك ضاد ح كاف هنلاقي للضحك معاني اكتر بكتير. مثلا ضحكت الارض يعني اخرجت نباتها وزهرتها، وضحكت المراه يعني حاضت، وده فسر به مفسرين الايه القرانيه: فضحكت فبشرناها باسحاق. والضحوك من الطرق ما وضح واستبان، والضحوك برضه هو الطريق الواسع. انت كده يا ابو حميد لخبطتني، انهي من المعاني دي اصل الضحك؟ الكاتب اللبناني فادل عبد الله هيتقصى هذه المساله بناء على طريقه الشيخ العلايلي في معاني الحروف. طبعا انت عارف هذا الكلام اتكلمنا عنه في الاول. بيقول لنا الكاتب ده في مقاله الضحك باروديا: الضاد تدل على الغلبه تحت الثقل، يعني اصل راسخ تقيل. الحاء تدل على التماسك البالغ وتدل ايضا على المائيه، يعني شيء فيه سيوله. الكاف بتدل على شيء ينتج عن الشيء في احتكاك. بيقول لك لو ركزت هنا كان ممكن نكتفي بالضاد والكاف للتعبير عن الضحك، يعني لو الضحك هو تكشف شيء عن اخر فالحرفين دول المفروض يبقوا كافيين للتعبير عن حركه الفكين اثناء الضحك. ايه بقى اللي جاب حرف الحاء ده والمائيه والسيوله اللي فيه؟ في مقال معرفه اصل الضحك هنلاقي ان معاني الضحك بتبتدي تترتب. مثلا هيستبعد معاني زي الطريق الواسع ببساطه شديده، لان اكيد الانسان اكتشف اسنانه والمراه اكتشفت الحيض قبل تمهيد الطرق. هيستبعد كمان اظهار الارض لنباتها لان ليها الفاظ مخصوصه قريبه من الجذر ضحك وهو اطباقه الارض. غير كمان ان ظهور النبات مش دايما مفاجئ، الغالب في واحات الصحراء ان فيها نبات ونخيل طول السنه. هيفضل لنا كده اسنان الفم ودم الحيض. يا ابو حميد الموضوع بسيط، اكيد اسنان الفم. ايه علاقه الضحك بدم الحيض؟ ارجوك يا ابو حميد لا يمكن. عزيزي خلينا نتابع مع الراجل لحد الاخر. ما نعرفش الاسنان لو فكرت فيها مش بتظهر وقت الضحك بس، وانما بنشوفها في حالات زي الاكل والتكشير، لكن ممكن مثلا تظهر سرورا في حاله حيض المراه كعلامه ان ايه ده بسم الله ما شاء الله البنت بلغت، او انقطاع دم الحيض نفسه ممكن يبقى علامه على الحمل. من هنا بينتهي البحث ان المعنى الاول والمعنى الاصلي للضحك شوف اكشلي دم الحيض، مش ضحك الانسان او ظهور اسنانه زي ما بنتصور. انما بقى المعاني دي جت بعد كده بالخيال على سبيل الاستعاره من الاصل. مش مصدق؟ خلينا اضرب لك مثل من جمله مجازيه. وقت ما الواحد يبقى بيضحك ومش قادر بيقول ايه؟ بيقول الضحك كان للركب. تقدر تفسرها ازاي حد بيضحك لحد ركبه؟ جمله تبدو في ذاتها مش مفهومه، ولكن على حسب تفسيره نقدر نفسرها ببساطه ان دم المراه لما يسيل بكثافه وما يلاقيش حاجه توقفه هيوصل للركب. ومن معنى الكثره دي استعرنا هذه الجمله عشان نعبر عن ضحك الانسان ساعه الفرح الشديد. قصه يا عزيزي الضحك اللي حكيتها لك دي فيها تحول مهم، هو انتقال دلاله الكلمه من معناها الاول لمعناها المستعار، وبعد كده بيغلب المعنى المستعار واكشلي بيستقر كانه المعنى الاصلي. كل اللي حكيته لك ده يا عزيزي نقدر نسميه شجار مفاهيمي، استعملت فيه كلمه شجره وخدت بيها رحله طويله في الالفاظ والمعاني. وطبعا دلوقتي سهل تلاحظ العلاقه بين الشجر المتشابك باغصانه والشجار المتشابك بوجهات النظر المختلفه لما الناس يتشاجروا. في النهايه يا عزيز دي كلها نظريات حاولت تدور على بنيه منطقيه جوه اللغه. اكيد طبعا صعب نعرض كل النظريات المتضاربه حوالين اللغه، لكن سؤال مهم هنا بعد عرض كل الافكار والنظريات دي، ايه لازمه كل ده؟ رحلتنا يا عزيزي في اللغه العربيه بما انها لغتنا هي المثل الاقرب عن اللغه عموما لكل جماعه انسانيه. فك الطلاسم دي كلها مش رفاهيه خالص. على حسب اللغوي الامريكي بنجامين ليورف اللغه بتشكل الطريقه اللي بنفكر بيها، واكشلي ممكن تحدد ايه اللي بنفكر فيه. اللغه هي طريقتك في التواصل والتعبير واستقبال المعاني من غيرك. عشان كده وصفها الفيلسوف هايدجر انها مسكن الوجود. عشان كده عمرك ما هتعرف تعبر لو مسكنك ضيق او مش فاهم هندسته. وعشان كده برضو في قصه برج بابل فقدان اللغه المشتركه كان فقدان لكل شيء وعقاب خلى البشر يروحوا يدوروا على مكان جديد وسكن جديد. بس كده يا عزيزي في النهايه اخيرا وليس اخيرا ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت، تشوف الحلقات الجايه، تبص على المصادر اللي احنا على اليوتيوب، نشترك على القناه. واحمد ممكن نطبق اللي اتعلمناه في هذه الحلقه على كلمه الدحيح ونعرف معناها؟ لا يا عزيزي كلمه الدحيح جذرها دح، والدح بتبقى معناها الالحاح والدس.
يعني ده في اسمك اللي بتعمله في اسمك. عزيز انا شايف ان احنا نلجأ لفكرة ان احنا نشوف الحروف معناها ايه ونحاول نستنتج المعنى، بلاش الدح دي. الدال للعلوم والحكمة، والحاء بتاعني التحويل، فانا محول حكمه زي كده زي الانستا باي، بس بدل فلوس بحول معرفة وحكمة. هتفضل عندي بتلح وبتدس.